هذوك les modèles الاخرين مازال. جبت لك معايا quatre caftans. Oui، ايا c'est bon، c'est bon. كاينش commande اخرى ولا وجدها لي، فهمت؟ بعتها لي par Facebook باش ن contacter انا الخياطة تاوعي. ايا c'est bon خويا مصطفى، c'est bon. Ça va؟ ال commerce راهي bien تما في Alger؟ Oui، justement كاين العراس. Oui، هاد الايامات تاع العراس، c'est vrai. Même انا راه عندي trop chargé، والله العظيم ما عنديش كاع الوقت، mais راني بالسيف، واش ندير؟ L'essentiel انا غادي نبعث لك، نبعثهم، نقول الخياطات يبعثوهم لكازا l'aéroport oui باش يبعثوهم لك ل Alger، استناهم تما. هيا c'est bon، c'est bon خويا، ربي يحفظك. هيا في الامان خويا العزيز، صحيت صحيت. Voilà اختي، كيما راكي تشوفي هذا هو الفيسبوك تاعي. يعني جاتني هاد l'idée نخدم par Facebook، نبيع les caftans. Les caftans sont trop demandés عندنا في الجزائر، بناتنا كاع يحبوهم. En plus حاجة لوكس، حاجة top، c'est-à-dire تمد la féminité، la femme et tout، حاجة traditionnelle. Voilà، كيما راكي تشوفي عندي بزاف des clients هنايا، عندي 5000 clients، يعني الفيسبوك تاعي عامل. عندي خياطات في المروك، تعامل مع خياطات وما تجيني انا نبعث لها غير par Facebook، des fois نبعث لها la photo، هي دير تخدمو من نايتيك. بعد ذلك نبعثوا لكازا، كازا نصيفطوا par avion، ça dépend مع الناس، يوصل لوهران، Alger. عندي des clients partout في وهران، في الجزائر، surtout في الجزائر، في Alger بزاف، باتنا، في الشاويه، في les Kabyles، même les Kabyles يحبوهم. Alors voilà، هذه هي خدمتي tout simplement. ما نخدمش en gros، نخدم sur commande، c'est-à-dire تجيني une commande، ندي les mesures، la cliente تمد لي les mesures de taille، la couleur، voilà، نتفاهم معاها.